السلام عليكم، كيف حالكم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بالف خير. مرحبا بكم في قناتكم لو سوتيان سكولير افيك نوريا. الوغ في هذا الفيديو ان شاء الله غيكون عندنا واحد لو كور دو كومونيكاسيون. كما وعدتكم دروسنا كتكون يوم الثلاثاء ويوم السبت. يوم الثلاثاء كيكون درس من دروس الدعم والتقويه في اللغه الفرنسيه، ويوم السبت كيكون ان كور دو كومونيكاسيون، يعني واحد الدرس في تقنيات التواصل كنتعلموا فيهم كيفاش نتكلموا اورالمون باللغه الفرنسيه، يعني شفويا باللغه الفرنسيه. الوغ هذا السبت هذا تعذر عليا انني يعني يكون الفيديو، يعني انكم تشوفوا الفيديو ديال الكور دو كومونيكاسيون، لان الفيديو تسجل ولكن وانا كندير له المونتاج تمسح ليا كامل، وكنت مضطره انني نعاود التسجيل ديال الدرس باش يوصلكم ماشي السبت ولكن غيوصلكم ان شاء الله الاحد. الوغ كنعتذر على التاخير، وكنتمنى انكم تستافدوا من هذا الدرس وتفيدوا كذلك ناس اخرين. الوغ لو كور دو كومونيكاسيون اللي غتشوفوا ان شاء الله في هذا الفيديو غيكون على كومون اكسبريمي مي غو. الوغ حنا منين كنتحدثوا على كومون اكسبريمي مي غو، يعني اكسبريمي ميغو يعني انني نتحدث على الذوق ديالي، يعني نعبر كيفاش نعبر وشنو هما الكلمات اللي نستعمل ولا الافعال اللي نستعمل باش نعبر على الذوق ديالي ولا الاذواق اللي عندي. الاذواق اللي عندي فاش في لي زاكتيفيتي، يعني الانشطه، يعني باغ اكزومبل لا ليكتور القراءه، باغ اكزومبل ريغاردي لا تيلي، يعني كيكونوا نشاطات كثيره والاذواق فيها كذلك كثيره. كنزويو كذلك من غير الانشطه كاين الرياضات، يعني كيكون عندي واحد الذوق في الرياضه، يعني كتكون عندي رياضه كنفضلها على الاخرى. وكذلك بالنسبه للاكل كنفضل الاكل على الاخر، كذلك بالنسبه لللبس، كذلك بالنسبه للناس الاشخاص، يعني كيكون عندي واحد الذوق في هذه المجالات ولا في هذه المسائل كامله، حاجه كنبغيها وحاجه ما تنبغيهاش. الوغ هاد لي فيرب اللي غادي نستعملوهم باش نتحدثوا على لي غو ديالنا، يعني باش نتحدث على الذوق ديالي باللغه الفرنسيه، كنستعمل هاد الافعال هادو. من بين هاد الافعال عندنا لو فيرب ايمي. ايمي ايمي الوغ تنخدم لو فيرب ايمي ملي كنبغي نعبر على شي حاجه اللي تنبغيها كنحبها، يعني واحد المساله اللي كنحبها. باغ اكزومبل جيم لير، يعني كنحب القراءه. جيم لو فوتبول، كنحب كره القدم. جيم باغ اكزومبل لي بوم، يعني احب التفاح. الوغ هذا لو فيرب ايمي تنعبر به على شي حاجه اللي كنبغيها انا، اللي تنحبها بواحد الدرجه. الوغ عندي لو فيرب ايمي، ومن بعد عندي لو فيرب ادوري. الوغ غتقولي شنو الفرق بين ايمي وادوري؟ الوغ الفرق بين ايمي وادوري، قبيله ملي تحدثت على لو فيرب ايمي قلت ايمي بواحد الدرجه، ولكن ادوري هي انني كنعشق واحد الحاجه، ماشي كنبغيها، ماشي كنحبها، يعني كنعشقها بواحد الدرجه كبيره. هنايا ايمي يعني كنحب الحاجه، ولكن ادوري كنعشق ديك الحاجه، يعني ما نقدرش نستغنى عليها، ما نقدرش نبغي شي حاجه اكثر منها. الوغ ايمي ادوري. عندي بريفيري. بريفيري بريفيري يعني انني كنفضل هادي على هادي. جو بريفير لا ليكتور. راه عندي كاينه باغ اكزومبل كاين من بين الانشطه كاين ريغاردي لا تيلي وعندي لير. الوغ كيسكو جو بريفير؟ عندي جوج حوايج خصني نختار بيناتهم. الوغ شنو كنفضل انايا؟ الوغ موا جو بريفير لير. الوغ تيقول لك tu aimes lire ou regarder la télé؟ اش كيقول؟ Je préfère lire. Je préfère lire يعني كنفضل القراءة. كنفضل القراءة. Je préfère lire. Je préfère par exemple les bananes aux pommes، يعني كنبغي les bananes على les pommes. Le quatrième verbe اللي عندنا هو le verbe détester. هاد لو فيرب ديتيستي يعني كنعبر به على واحد الحاجه اللي كنكرهها، ما تنبغيهاش.
alors je déteste par exemple je déteste danser يعني كنكره الرقص. Détester, alors c'est le verbe détester. Alors je déteste. الوغ عندنا هاد لي 4 فيرب اللي دابا عطيتهم، يعني هادو هما لي فيرب اللي كنستعملهم باش نعبر على الاذواق ديالي بالفرنسيه. جيم لير، j'adore chanter, je préfère par exemple regarder la télé, je déteste manger des pommes. Alors هنايا des verbes que j'utilise pour exprimer mes goûts. alors عندي هاد لي فيرب هادو في لا فورم افيرماتيف. منين كنا دوينا على لا نيغاسيون كنا قلنا اننا كنخدموا لا نيغاسيون بور دير لو كونترير، والناس اللي ما شايفينش هذا الفيديو يرجعوا يشوفوه باش يفهمونا علاش كنهضروا. الوغ ملي تنقول لك كنخدم لا نيغاسيون بور دير لو كونترير ça veut dire au lieu de dire je déteste كنقدر نقول je n'aime pas, je n'adore pas, je ne préfère pas. alors هنايا كنقول لو كونترير ديال المساله، اولا تنخدم هاد لي فيرب كيما هما بور اكسبريمي مي غو. قبل ما نختموا الفيديو غنحاولوا اننا نجاوبوا على الاسئله اللي جاتنا في التعليقات باش ما نتعطلوش على الناس اللي طرحوها. الوغ اول سؤال كان من عند الاخت وفاء. الاخت وفاء طلبت انني نبين لها الفرق بين هاد لي مو، هاد الكلمات هادو. الوغ عطاتنا سي وعطاتنا سي، كذلك عطات son avec ONT وعطاتنا son. الوغ هاد لي مو هادو كيما لاحظتوا ملي تنقول سي كنلاحظ ان هاد لي مو هادو يعني كيتنطقوا بنفس الطريقه، يعني كنسمع نفس الكلمه سي سون كنسمع نفس الكلمه، ولكن ملي كنشوف الكلمه كنلقى انها مغايره على اختها في ليكريتور، ما تيتكتبوش بحال. الوغ هاد الكلمات اللي كيتنطقوا بحال وما تيتكتبوش بحال كنسميوهم لي زوموفون. حنا في اللغه الفرنسيه كاين بزاف لي زوموفون يعني كثارين. الوغ هنايا غنحاولوا ان نشرحوا هادو للاخت وفاء، ومن بعد غنخصصوا واحد الفيديو ان شاء الله اللي غنطرحوا فيه جميع لي زوموفون ولا الاغلبيه ديال لي زوموفون اللي كاينين في اللغه الفرنسيه. الوغ الفرق اللي غنعطيك الاخت وفاء غنعطيه لك في واحد دو زيكزامبل باش تشوفي الفرق بيناتهم، يعني هاد لي دو زيكزامبل منهم غتلاحظي الفرق وفوقاش نستعمل الاولى وفوقاش نستعمل الثانيه. الوغ ليكزامبل الاول غيكون عندنا هو سي son livre. L'exemple الثاني ce sont ses livres. alors كما تلاحظيها احنا طرحناهم سي ce sont son سي. alors عندي اي سي son سي. الوغ فوقاش كنستعملهم؟ الوغ ملي تنقول لك سي son livre الوغ هنايا كنستعمل هاد سي، وملي تنقول لك سو سون سي ليفر انا استعملت سو سون. الوغ الكلمه اللي بيناتهم هي سون اللي طرحتي هنايا وسي اللي كاينه هنايا. الوغ ملي كنشوف اي ب او اس تي و سون ب اس او ان تي هذا راه سي لو فيرب اتر، لو فيرب اتر كونجوغي او بريزون، le verbe être conjugué au présent. هنا لا كونجوغيزون ان شاء الله غنشوفوها في فيديوهات قادمه اللي يعني غنطرحوا فيها لا كونجوغيزون ديال لي فيرب، يعني غنصرفوا فيها الافعال اللي عندنا في اللغه الفرنسيه باش نعرفوا فوقاش نصرفوا هذا في لو بريزون في لو باسي كومبوزي وفي لي زوتر طون. الوغ هنايا باش نبين لك الفرق هذا سي لو فيرب être au présent، وهنايا استعملته لان عندي لو سينغوليي يعني المفرد، وهنا استعملت سون لان عندي لو بلوريال يعني الجمع سي سو سون. الوغ فوقاش كنستعمل سي كنستعملها بوغ باغ اكزومبل ملي كنقول لك بوغ بريزونتي كيلكان ولا بريزونتي كيلكو شوز. الوغ ملي تنقول لك سي سون ليفر الوغ لا جو سوي اون تران دو بريزونتي son livre, c'est son livre. alors je suis en train de présenter يعني تنقدم هذا راه لو ليفر ديال فلان c'est son livre. alors c'est pour présenter quelque chose ou présenter
quelqu'un, c'est son livre, quelque chose. C'est Nabil, c'est quelqu'un. Alors هنايا ça sert à présenter. Alors كتكون عندي في le début ديال la phrase, ça sert à présenter. هنايا son. Son, هنايا son livre. Alors son شفنا سي في les adjectifs يعني possessif. ملي تنقولك ان adjectif possessif راني شرحتهم في الفيديو اللي قبل. son سي des adjectifs possessifs اللي كيكونوا مع لو نون. شوفي هاد سي و سو سون شنو وراهم؟ ما وراهمش ان نون، ولكن هاد سون و هاد سي راه موراهم ان نون. يعني هادو دي adjectifs possessifs qui précèdent le nom، كيكونوا قبل من لو نون. alors هنايا غنشوف الفرق بيناتهم. alors c'est ou ce sont pour présenter une personne ou la quelqu'un ou la quelque chose. sont et c'est des adjectifs possessifs qui précèdent le nom. هذا هو الفرق بيناتهم. alors كنتمنى انني نكون يعني جاوبتك والميساج وصل لك. الا ما كانش وصل وكانت باقا يعني شي ديفيكولتي في هذه المساله قوليها لي في التعليقات ونحاول انني نشرح لك ونعطيك امثله اخرى اكثر في واحد الفيديو اللي يكون بوحدو ان شاء الله. الوغ من بعد يعني الجواب على السؤال ديال الاخت وفاء كنمروا للسيد رشيد اللي كتب لنا تعليق وقال لنا اننا مهم هو باسم هذا التعليق كان باسم الاخ رشيد. ما عرفتوش واش ديال الاخت ولا اخ، ما عرفت شيء. المهم عندنا اننا التعليق كان على الاملاء اللي كنا درناه في طريقه الاملاء اللي كنا درناها بالنسبه للتلاميذ الاول والثاني والثالث ابتدائي، وكنت عطيت طريقه الاملاء اللي تدار في الدار باللوحه. الوغ الاخت ولا الاخ قال ان استعمل نفس الطريقه مع ولده وانها لقات نتيجه. الحمد لله ملي الميساج وصل يعني، وهذا الشيء اللي كنبغيو حنا. اي حاجه طرحناها في هذه القناه هذه تلقى نتيجه عندكم ان شاء الله، باش يعني نكونوا اننا وصلنا الرساله على اكمل وجه. وكانت طرحت ان الابن ولا الابنه ديالها ما عقلتش انه في الاول وعنده يعني كيدرس الفرنسيه في الاول، بوتيتر انه في مدرسه ديال الخصوصي، وان القناه ما تتقدمش يعني دروس لهاد الاولاد اللي في الاول والثاني والثالث ابتدائي. لانني انا ملي كنت طرحت كنت قلت لكم انكم تقترحوا عليا المواضيع اللي بغيتوني نديرها لكم. الوغ في التعليقات لاحظت ان الاغلبيه يعني غاديين في انهم طلبوا مني انني نمشي على نفس البرنامج، ولكن الا كانوا يعني امهات ولا اباء يعني باغين يعني عندهم وليدات في الاول والثاني ابتدائي خصوصا او لا حتى الثالث وعندهم مشاكل في لا ليكتور ولا مشاكل في ليكريتور ولا مشاكل في لا ديكتي كذلك، الا بغاونا نعطيهم طرق اخرى ولا نخدموا لهم على دوك لا ليكتور يعني لي باز ديال لا ليكتور يعني في هاد الاقسام هذه ما كاين حتى شي مشكل. غنحاولوا اننا نخصوا واحد اليوم ثالث اللي نقدوا اننا نعطيو فيه هاد الدروس للمستويات الاول والثاني فرنسيه، لان العمل ديالهم عمل مختلف يعني محتاجين واحد لو طرافاي بارتيكولير، واحد الطريقه يعني مبسطه اللي كتكون مستعمله غير ليهم، عندهم عمل بوحدهم اللي يعني غيقدروا يستافدوا منه. كنظن انني نكون يعني كذلك جاوبت على السؤال ديال السي رشيد او الاخت اللي كاتبه بسميتو. من بعد كان عندنا واحد السؤال ديال ام اسحاق. ام اسحاق عندها الطفل ديالها في الثانيه اعدادي وعنده مشكل في اللغه الفرنسيه. ام اسحاق ممكن انك يعني تقولي له انه يعني يتابع معنا الدروس ديال لا كومونيكاسيون. راه حنا بادين يعني من النيفو الاول، يتابع معنا هاد الدروس في لا كومونيكاسيون، ويتابع كذلك معنا دروس دعم والتقويه اللي كنديروهم الثلاثاء، ويتابع معنا نهار السبت، وان شاء الله يستافد من هذه الدروس لان البرنامج راه عاد بدا وكاين كثير ان شاء الله ما يتعطى ان شاء الله. كنتمناو يعني اننا نكونوا عند حسن ظنكم يعني، وانكم تكونوا تستافدوا معنا وتفيدوا ناس اخرين، لان ملي كتبارطاجي لا فيديو مع واحد اخر ولا كتوريه القناه صافي دي راه حتى هو كيستافد، يعني انت كتستافد وتا هو كيستافد. وهذا الشيء اللي كنتمناو يعني باش تكبر القناه ديالنا يعني ونوصلوا لاكبر يعني عدد ممكن يعني من الناس
باش يستافدوا ويفيدوا وليداتهم. لان يعني كما معروف ان عندنا يعني مشاكل كثيره في اللغه الفرنسيه، والاغلبيه ديال الوليدات كيقراو اللغه الفرنسيه ولكن ما كيتحدثوش بها. ولكن هذا البرنامج اللي دايرين لكم يعني كيساعد اي طفل، اي انسان، اي تلميذ صغير ولا كبير، اي انسان يعني بغى يتعلمها كان صغير ولا كبير، انه يستافد من هاد الدروس ويولي ان شاء الله يتحدث الفرنسيه بكل طلاقه وبطريقه صحيحه. الوغ كنتمنى انني يعني نكون يعني فتكم ومن هنا للفيديو القادم ان شاء الله كنتمنى انكم تكونوا بخير ان شاء الله ودمتم سالمين.